4 أجهزة بحوالي 10,000 ريال. الهدف انه نثبت وش تقنية اوبتين، وش الفائدة منها، وهل هي بالفعل بتسوي فرق ولا لا. خلونا نتابع سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. في فيديو ماضي شرحت فيه تقنية اوبتين، هي تقنية جديدة موجودة من انتل، غيرت مفهوم الذواكر بشكل جدا عصري. خلينا أذكركم شوي. عندكم نفس ذاكرة اوبتين ذاكرة تخزينية تعكس موضوع الذاكرة العادية. موجود عند الكمبيوترات لازم يكون فيها ذاكرة عادية ولازم يكون فيها قرص صلب. القرص الصلب مهما كان SSD أو HDD فنتكلم على سرعة نقل البيانات من نفس الذاكرة للمعالج للقرص الصلب. هذه السرعة تأثر بشكل جدا كبير على الأداء. وحديثي عن فقط الثلاث مكونات: قرص صلب، معالج، وذاكرة. الذاكرة والمعالج يتكلموا بشكل جدا سريع، ولكن من يوم ما نيجي ونروح نتكلم مع القرص الصلب سرعته اللي حتأثر عليه. حتى لو شفنا أسرع شيء SSD عمره حوالي 10 سنوات كتقنية، فأيضا ما حتعطينا أفضل شيء. انتل ابتكرت حاجة اسمها انتل اوبتين، ذاكرة تخزينية تيجي كمان في الكمبيوتر، فيصير أهم المعلومات اللي من القرص الصلب تنحط فيها، وما تروح المعلومات هذه مع الريستارت. وهذه المعلومات من اوبريتنج سيستم، نظام تشغيلي، وبعض الستارت ابس حق الالعاب، بدايه الالعاب، وبعض البرامج وكل شيء اللي دائما بكثره انت تستخدمها. ايش يصير فيها؟ يصير الروحة والرجعة على البروسيسور والمعالج جدا أسرع، فمعالجة المعلومات حتكون أسرع بكثير. فهذه هي باختصار الانتل اوبتين. وسألتكم في الحلقة الماضية إذا ودكم فعليا نسوي تجربة، وكمان وعدت إنه نفس الفئات السعرية ما تكون البريميوم، مو الأجهزة اللي ب5 و6 و7 آلاف ريال. وفعليا جبت أجهزة متنوعة، 2 يشابهوا بعض بالفئة السعرية والمعالجات وبعض الخصائص، و2 نفس الشيء. 2 الأولات نتكلم عليهم هو هذا وهذا. اوكي، هذول 2. هنا نتكلم بالفئة السعرية حوالي 2000 ريال، من 1800 ل 2200 ريال. هذه الجهازين اللي موجودين عندنا، واحد من ايسوس، واحد من HP، واحد بتقنية الانتل اوبتين، واحد ما في تقنية الانتل اوبتين. الجهة الثانية هنا وصلنا ل 3000 ريال، والله على اساس صرفنا مرة. ف 3000 ريال على كل واحد من هذه الأجهزة، واحد من لينوفو وواحد من HP. وهذول الجهازين واحد فيهم انتل اوبتين، واحد ما في انتل اوبتين. وجود الانتل اوبتين ما حيكون محصور على احد فقط الصناع، فالانتل اوبتين متاح لها اجهزه كثيره مع مختلف الصناع. ايضا الاجهزه هذه انا جبتها من جرير، وفي نفس الشيء حتلاقيه في اكسترا. فجرير واكسترا متعاونين احد شركاء انتل، حتلاقي معاهم نفس الاجهزه والتنوع هذا. وحرصت ايضا معالجات الاي 5 تكون مع السعر الاقل، وحرصت انه معالجات الاي 7 تكون مع السعر الاعلى. السعر الاعلى معالجات اي 7، السعر الاقل معالجات الاي 5. وهنا نقدر نبدا التحدي بشكل واقعي. طبعا التصميم وما التصميم بقول لكم نهاية الفيديو، شيء جدا مهم بالنسبة لك في هذا الزمن، أساس كيف تختار التصميم الأنسب لك في الأجهزة. وأيضا من ناحية الخصائص الأخرى بعطيكم الحل الأخير بإذن الله والأساسي في اختيار الحاسب الخاص فيك. نبدأ بالتجربة وناخذ الفئات السعرية الأقل. فأول ما نبدأ نسوي تجربة التشغيل حنلاحظ السرعة وضحت مع الانتل اوبتين. السرعة هذه بتفرق مع الانتل اوبتين لأنه أصلا سوينا بوت اب أولي، تشغيل أولي أكثر من مرة. تبغى الموضوع يفرق معك في البرامج بين هذه الجهازين مع وجود تقنية الانتل اوبتين، بكل بساطة لما تستخدم البرنامج مرة ومرتين على طول حتلاقي الانتل اوبتين تفكر في الموضوع وتعرف انه هذا البرنامج تخزنه عندها في مساحتها لإيصاله لك بشكل جدا سريع. فهنا نلاحظ الفرق واضح جدا في عدد مرات الريستارت بين جهاز فيه انتل اوبتين وجهاز ما في انتل اوبتين. المقارنة كانت يمكن تصير بأجهزة فيها انتل اوبتين تصير تفعله وتبطل تفعيله، ولكن اللي انا فضلت اسويه واثبت لكم اياه لما تجي تختار اجهزة، وش الاجهزة اللي يمكن تكون افضل لك. هنا نقطة أساسية، هذا لا يعني الأجهزة اللي ما فيها انتل اوبتين ما هي بقوية، ولكن نتكلم على سرعة وصول البيانات والمعالجة قد تهم بعض المستخدمين، وهذا الشيء أكيد يجي معاه إضافة سعر، شيء بسيط، ولكن هذا السعر الشيء البسيط نتكلم على تفرق مع بعض الناس. فإذا أنت تفرق معاك في السرعة الله يقويك يا رب العالمين. هذه تقنية جديدة جت من انتل. الأجهزة اللي فيها انتل اوبتين هنا سعة الانتل اوبتين 16 جيجا بايت، وفي تفاصيل أكثر حطيتها على انتل اوبتين في الفيديو الماضي فلا يفوتكم. ننتقل للأجهزة اللي بالفئة السعرية الأعلى. فعلى طول أول ما نشوف الجهازين واحد فيه انتل اوبتين واحد ما فيه. الأومن هنا اللي فيه الانتل اوبتين، ونوعا ما الأومن أصلا يعتبر لابتوب لاعبين، فالمفروض يكون مهيأ لهذا الشكل، هذا الشيء بالأصح الشيء الاستخدام. فهنا نتكلم انه فعليا حطوا انتل اوبتين وما حطوا الا انه بيفرق معاك بشكل كويس. وهنا برضو عندكم البانج اند اولفسن، هذا موجود على نفس الجهاز. هنا عندنا لينوفو برضو في امكانيات محطوطه من نفس لينوفو معروفه بالعتاد والقوه
القوة حقتهم في الأجهزة. نتكلم على المعالج الجيل الثامن i7 كلهم جيل ثامن. نتكلم على هنا عندكم انفيديا GTX، هنا انفيديا GTX كلهم الجي فورس. فنتكلم على جهازين يشبهوا بعض بشكل جدا كبير، وكل واحد فيهم سعة تخزينية 1 تيرا. فعلى طول نروح للتجربة ونشوف الستارت اب او تشغيل الجهاز، البوت اب اللي حيصير لنفس الجهازين، نشوف على طول كيف الفرق حيبان معانا. وهنا اوضح ايضا انه هذا الفرق بان معانا بعد ثاني تشغيل للجهاز، وثالث تشغيل حتلاحظ الفرق اكثر واكثر. ونروح على طول للفورتنايت ونشوف كيف بدء اللعبة بيفرق معاك بشكل جدا واضح. تشغل اللعبة بتلاحظ الفرق بشكل جدا واضح بشكل جدا سلس. الحين مع المراحل ايضا المفروض يتغير معك، كون ان الاشياء الاساسيه من فورتنايت هي اللي حتفرق، والعاب اخرى اللي هي اصغر حتفرق اكثر معك، وتشغيل الالعاب بيفرق معك بشكل اكبر. ولو تكلمنا على تحرير الفيديوهات، مثلا اخذنا مثال فيديو 4K دقه نفس هذا الفيديو، جينا نتعامل مع نفس الاجهزه، هنلاحظ انه ايضا مع برامج المونتاج المفروض في اداء وسلاسه اداء مختلفه حتكون موجوده مع الاجهزه اللي فيها تقنيه الانتل اوبتين. الشيء هذا كيف قاعد يصير؟ لانه انت الابتين قاعد تعرف انه برنامج المونتاج قاعد تستخدمه بشكل كثير، فاذا تيسر لك الامر وتحاول تسرع لك من وتيره الامر ان هي تحتفظ في البيانات في سعتها، وتصير انت برنامج نفس المونتاج اكثر سلاسه معك. هذا لا يعني انك تاخذ جهاز من فئه الدخول الصغيره هذه وتقول انك بتسوي عليه مهام 4K لانه في اوبتين، لا الموضوع ما يشتغل كذا. هذه مجرد اثبات لتقنيه اوبتين كيف انها تسرع وتساعد نفس الاجهزه. وكلام اللي قلته برضه في اشياء مهمه لازم اقولها، هذا لا يعني انك ما تدور على الخصائص الاعلى، لا انا ما تكلمت على الجرافيكس كارد والاداء واثراءه لنفس الاداء، ما تكلمت على نفس القرص الصلب وكون SSD بيعطيك شيء اسرع برضه وكويس، مو اسرع من اوبتين ولكن اوبتين حيكون افضل في اتمام المعلومات وايصالها. هي تقنيه واثبات انه هذه التقنيه بتفرق مع الاجهزه، ولا ننسى انها جديده، فايضا بتجي باجهزه اكثر واكثر مستقبلا. واتوقع عام 2019 اكثر سنه لازم تحرص انه اذا بتشتري بي سي تشتري كمبيوتر لازم يكون في تقنيه الاوبتين موجوده فيها. ليش؟ لانها بتفرق معاك باضافه بسيطه للسعر اذا انت لك في الاستخدام العالي للاجهزه. وهنا اجي لاختيار الحاسب. اختيار الحاسب يا جماعة صار في زمننا هذا أسهل بكثير من أول، كون أنه ارتقت الأجهزة ووصلت الكفاءة فيها إلى شيء جدا عالي. فالأجهزة اللي موجودة عندي هنا بالفئة السعرية الأقل، هذه الأجهزة التصفح عليها حيكون جدا كويس، البطارية جدا جيدة، نتكلم على الأداء حق نفس الجهاز والمعالجة جدا كويس. ولكن هذه الأجهزة ما حتقدر تشغل عليها بطبيعتها وخصائصها، تشغل عليها جرافيكس عالي، تشغل عليها فيديوهات بدقة خرافية 4K بشكل مريح، ما تقدر تسوي فيها كثافة أعمال عالية. ليش؟ هي مو مهيئة لهذا الشيء، وهذا الشيء معكوس في الفئة السعرية، وأيضا منعكس معك بالخصائص والاستخدامات الداخلية. فالأوبتين هنا هو شيء إضافي جاء على أساس برضو يزيد لك سلاسة استخدام بدون الحاجة للتكلفة الأعلى. ونفس الكلام ينطبق هنا، ولكن هنا أزيد على التصميم. فالتصميم يمكن يفرق معاك بشكل كبير، والتصاميم اللي موجودة وكل اللي قاعد يسألوني كيف أشتري أحسن بي سي، أول شيء استخداماتك واحتياجاتك، بعدين تشوف نفس المبلغ اللي هتحطه على هذه الاستخدامات، بعدين دور التصميم الأجمل لك أنت، التصميم الأجمل لك. هذه هي. إذا التصميم بالنسبة لك هذا ما يفرق معاك وأنت مثلا رجل أعمال تشوف أنه هذا شيء جيمينج وترندي وحلو، كون أنه تحتاج الصوتيات، تحتاج بانجز اند اولوفسن يكون معاه كنوع سماعات، إذا الله يبارك لك. هنا تحتاج الشكل الرسمي، العتاد الرسمي اللي موجود في التصميم، وأنه لابتوب جدا ممتاز ورسمي، خذ هذا. ولا ننسى أنه في ناس ما يعجبه أنه يمسك شيء نوع ما بتصميمات زي كذا، حيقول يا أخي واضح حق لاعبين وما لاعبين، أما هنا لا بروفيشنال. فهذا الشيء اللي المفروض يفرق معاك في نفس الميزانية مع التصميم. فأنت هنا هذول الاثنين تقريبا نفس السعر وهذول نفس السعر. فهنا حتشوف الجهازين حتلاقي حجم الشاشات اختلف، وأيضا موجود عندك اختلافات في بعض الخصائص، كلهم تقريبا نفس الشيء ولكن خصائص بسيطة مثل الشاشة حجمها، مثل أيضا الذاكرة الداخلية، هذه بتفرق معك. أما لما تيجي تنتقل كلاعب محترف على البيسيات أو كصانع محتوى على البيسيات أو كأيضا تسوي معالجة عالية في 3D جرافيكس، في معالجة البيانات أو في معالجة الرسوميات ثلاثية الأبعاد، أنت تصمم 3D Max، إذا لا تقعد تأخذ الكلام اللي أنا قلته أبدا في عين الاعتبار، بل دور على الخصائص والميزات اللي تساند عملك أنت.
فمن هنا حتحصل على ميزات إضافية. وأيضا إذا حصلت شيء في انتل اوبتين، هذه أحد أنواع التقنيات الجديدة اللي صار لها تقريبا سنة وشوي الحين، وسوت فرق جدا كبير، بل أنها تعتبر رسميا تقنيا ثورة في مجال الذواكر. ومن زمان ما جت ثورة في مجال الذواكر، يعني يمكن اللهم صل وسلم على محمد، يمكن الدي دي رام هذه طلعت في الستينات، دي دي رام الستينات تقريبا اللي الحين نستخدمها دي دي رام. فأيضا نتكلم على ذواكر أخرى، أساسيات تخزينية جديدة فيه، بس الذواكر اللي ما صار عليها شيء فصار موجود عندكم انتل اوبتين. سمعتوا بقناة فاصولية، أوكي غريب الاسم، ولكن فاصولية وصاحبها كمان اسمه فيصل. فيصل سوى محتوى مخصص عن مسألة اختيار نفس اللابتوب اللي فيه انتل اوبتين وكيف حيفرق معاه في تجربة كلاعب كمحب لنفس الألعاب على البيسيات. فأنصحكم بمشاهدة هذا الفيديو، بحط لكم رابطه في نفس الفيديو هنا عندنا في الوصف في نهاية الفيديو. كل فيديو أتمنى أني قدرت بإذن الله أوصل فكرة الانتل اوبتين بشكل كافي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الأجهزة هذه يبغى لي أعرف شو بسوي فيها الحين ما يرجعوها الظاهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.